الموجز الإخباري ننقله لكم من الدائرة الإعلامية لمفوضية الشهداء والأسرى بحركة فتح. أهلا بكم. فعاليات جنين ومخيمها نظمت أمس وقفة إسناد للأسير المريض ناصر أبو حميد وللمطالبة بتسليم جثامين الشهداء المحتجزة لدى الاحتلال. وطالب المشاركون في الفعالية المجتمع الدولي والمنظمات الحقوقية والإنسانية وأحرار العالم بالتدخل العاجل والضغط على الاحتلال للإفراج عن الأسير ناصر أبو حميد الذي يعاني من وضع صحي متردي وخطير. وطالبت أيضا بتسليم جثامين الشهداء المحتجزة لدى الاحتلال، مستنكرين الصمت العالمي إزاء ما يتعرض له شعبنا من قهر وعدوان ممنهج من قبل الاحتلال. الأسرى الإداريون في سجون الاحتلال يواصلون مقاطعتهم لمحاكم الاحتلال لليوم 20 على التوالي للمطالبة بإنهاء سياسة الاعتقال الإداري تحت شعار قرارنا حرية. وزارة الخارجية والمغتربين تقول أن منع الاحتلال إجراء تحقيق مع المستوطن الذي ارتكب جريمة دهس الشهيد المسن سليمان الهذالين يعبر عن إمعان الاحتلال في ارتكاب الجريمة والعنصرية بأبشع أشكالها. أعضاء الاتحاد الأوروبي بمجلس الأمن يعربون عن قلقهم من عمليات الإخلاء والهدم في حي الشيخ جراح بالقدس، ويؤكدون معارضتهم القوية لتوسيع المستوطنات بالضفة الغربية. والمنسق الأممي لعملية السلام بالشرق الأوسط ثور ويلنسلاند يدعو الاحتلال إلى إنهاء تهجير الفلسطينيين. العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني يقول أن على الاحتلال وقف جميع انتهاكاتها بحق الفلسطينيين والتي تقوض فرص تحقيق السلام العادل والشامل. رئيس دائرة العلاقات الوطنية في حركة حماس بالخارج علي بركة يقول أن حوار الجزائر يعد فرصة جديدة لإنهاء الانقسام، ويؤكد تمسك الحركة بإنجاز الوحدة الوطنية وترتيب البيت الفلسطيني على أساس الشراكة الفلسطينية. شرطة الاحتلال اعتقلت 5 مقدسيين ومتضامنين خلال مشاركتهم في وقفة نظمت أمام منزل رئيس بلدية الاحتلال في القدس موشي ليون تنديدا بهدم منزلي عائلة صلحية في حي الشيخ جراح. كما نظم عشرات المقدسيين والمتضامنين وقفة أمام مركز تحقيق المسكوبية الاحتلالي في القدس للمطالبة بالإفراج عن أفراد عائلة صلحية والمتضامنين الذين اعتقلتهم قوات الاحتلال فجر أمس أثناء اقتحامها منزلي عائلة الصلحية في حي الشيخ جراح قبل هدمهما. في ذات السياق قوات الاحتلال تمدد اعتقال محمود صلحية وعادل صلحية وأمير صلحية وعمر العكرماوي وبلال غيث، وسيتم اليوم عقد جلسة في المحكمة المركزية للنظر بالاستئناف على قرار محكمة الصلح. محكمة الاحتلال تجمد قرار هدم مسجد التقوى في بلدة العيساوية بالقدس حتى تاريخ 14 من فبراير القادم. محكمة الاحتلال العليا تقرر بالأغلبية رفض استئناف عائلة الشهيد فادي أبو شخيدم ضد أمر هدم منزلها في مخيم شعفاط بالقدس المحتلة. الحكم على الأسير أدهم أبو زيتون من بيتا قضاء نابلس بالسجن الفعلي لمدة شهر، وكان قد اعتقل قبل 10 أيام. الحكم على الأسير رضا هشام ديرية من بيت فجار بالسجن الفعلي لمدة 9 أشهر بالإضافة إلى غرامة مالية 2000 شيكل. تأجيل محاكمة الأسير نور أيمن شواهنة من عزون شرق قلقيلية حتى تاريخ 28 من فبراير وهو معتقل منذ 10 أشهر. قوات الاحتلال تعتقل المواطن فؤاد قواريق من قرية عرتا جنوب نابلس على حاجز عسكري بالقرب من بلدة النصارية. قوة من المستعربين تابعة للاحتلال تفشل باعتقال شاب من محيط جامعة بيرزيت. قوات الاحتلال اعتقلت المواطن نزار أبو شلبك بعد مداهمة منزله في حي المطار بالقرب من مخيم قلنديا فجر اليوم. قوات الاحتلال تعتقل الشاب نبيل عبد القادر خزيمية ووالده المقعد عبد القادر خزيمية ومعتصم كميل خلال اقتحامها بلدة قباطية. احتراق حافلة شرق قلقيلية كانت تقل عددا من أهالي الأسرى بعد عودتهم من زيارة أبنائهم في سجن النقب ولا إصابات بحمد الله. استقبال الأسير المحرر أسيد معلى في بلدة بيتا جنوب نابلس مساء أمس. من المتوقع أن تفرج قوات الاحتلال اليوم عن الأسير نشأة أبو روك من محافظة خانونس، وذلك بعد انتهاء مدة حكمه البالغة 5 سنوات. نادي الأسير الفلسطيني يعلن إصابة رئيسه قدورة فارس بفيروس كورونا. هيئة شؤون الأسرى والمحررين في المحافظات الجنوبية تدعو للمشاركة في وقفة الوفاء للأسير البطل نضال البرعي بمناسبة دخوله العام 27 على التوالي في سجون الاحتلال، وذلك أمام منزله في مخيم جباليا مقابل مدرسة الفلوجة الثانوية للبنات اليوم في تمام الساعة 12:30 ظهرا.
وزارة التربية والتعليم العالي بغزة تؤكد الاستمرار بتأخير موعد بدء دوام المدارس الحكومية والخاصة والوكالة ورياض الأطفال والعمل بنظام الخمس حصص الحالي حتى يوم الخميس 3 فبراير القادم في ظل الأجواء الشتوية السائدة حاليا. وأخيرا حالة الطقس تستقر الأجواء من جديد مع فرصة محدودة لهطول زخات محلية خفيفة قد تكون ثلجية على الجبال في بعض المناطق صباحا، وتكون المساء غائمة جزئيا نهارا مع طقس بارد في كافة المناطق. وفي ساعات الليل يطرأ انخفاض ملموس على درجات الحرارة وتسود أجواء شديدة البرودة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. ختام الموجز. الحرية نتمناها للأسرى في أمان الله.